أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. أحسن ما شاء الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. أحسن ما شاء الله. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. سبحان الله.
अल्लाहु अकबर। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله لا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله جزاك الله